أسل أغيتني عن النفر كاخر من يبيله إليه كذو مفر من علي بالترازم الصور مع الحديث دون ولي وخوان وجتوشي وإني مفتقر إليك يا غني لي لك افتقر رأنت نفسي تائبا مما غبر البحر فمحو وقدني يا لبر لك أنبت نادوا مما صبر إني من الجنوب يا رب القدر لفرض عني كف معي جضر ويا أخرى وقت سيد وحضر قبل في ظلم عدة بشر ترسى بها يا رب ستة عشر الإبداعي المصطفى ما قد بهر نور البرايا نوره حين ظهر تفضلنا عليك في بحر وبر بلود كل من سطال أو قد نبر لك سيئة تحميني عن القطر ونجي من العادي والنثر كفتي أذى وسقط للبشر وسقط للبشر فتمضى كل يا رب البشر أنك رضيت شاكرا يا من كثر سلاح من كان يباهي فانكسر قاتل في بعي من قبل مكر بالذي حين قاد جيشه وكر بجري في الحي نهدي وفر مني في البر وخاف والنفر أنت لي سخطه لي وفتر قد اجتهاده وعاقه الفتر نشرك الدهر شكورا يبتدر من الخيار من فيوجك الصدر هي الفضلك وحرمة المبر لما يفوق ظنك في بحر وبر لك تقير بقلب قد شكر آخر من يقنطر من لك الذكر آخر من يغنيك وخير من قصر اليوم فارقت كل من خسر نبت في الأيام في الأيام طردا ما استتر فتمحو يا خير غافر كثر أقوى يا رب إليك بالصور ومن أحاديث وإني ذو خبر فظن يا من قضيت للوطر من أمير الفيوت يخجل المطر وظن يا من يجود بالخير على ذلك الحكيم والسير إني وهلي البلايا والسقر وليهب ما فقرني في الفقر ويتوي إليك في سفر وأتجي تعليلك أو بالظفر أصل صلاة بالسلام ذي القدر في المصطفى والتكفني كل كدر مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا ما يصير لك من بذي القدر كن على ماح محا به القدر ثبت توحيدك لواحد قهر كن العدا من اختفى ومن ظهر لجنتي في سفري وفي حضر كنت سلامي يكمل به أعلى مضر أزكى سلامي لي ليبتدر كرمه على مبيد من غدر لمالك وجهت توحيدا ظهر على عدا عاد منيرا قد بهر جعلني عبدا له خدي مضر في البر والبحر الذي العدا تبرت نيته أقل مني قد شكر هو مات من قلامي ومكر نايته هو الكريم ذو البشر وثمدا يقود لي خير بشر هديت لي كفاني من فجر لا يقود ما اشتهيت من فجر توجهي لمن كفاني الضرر سفى حياتي وكفاني الغرر ابقتي باقي شكورا قد صدر من فضله بل الخيار يبتدر لا خطابي شاكرا ولي قهر من معاداتي السر والجهر لك بقائي أنت باق قد شكر كل إتي وإن لحزبه ذكر تاب علي غير غافر سفر ما عيوبيك من جلاء وما استطر يستفيد بهادي بتعليم أمر بفضله مخجلك شمس وقمر وجهي فيضا ضلالتي حسر وكبري عدا وبعدهم قصر أنا رضيت وكفاني من نفر وبيهدي نفرا بعد نفر دعوت وقبلي قضى الوطر فليس ينحوني بشيء ذو بطر أجابني من سر علم لي بقل وبيغنيك من له قد افتقر يطيب العمر ويهدي بالزمر حينا فحينا خير هاد قد عمر من لكني الملك مخجل المطر من فعطر وقد كفاني الخطر تقدم المختار أفضل البشر صلى عليه من يقود للبشر طلعه في عين كل من نظر قليل السماء الذي ضري حضر قلب للأعيان من لي بالدرر
قد جاءت لي مع النصوص والطرق ويأتكني إليه له البصر مع الكلام وهداني ونصر لا يتمن له لي مني صدر ذكر وسق وعلى الإغناء قدر فسيو من تاب علي وغفر قال لي به كفاني من كفر يسع باقي يخلد النهر فقد غي جهتي من انتهر رم لي في اختفى وما ظهر من يضل به بنور قد بهر يقول لي باقي أزالت بالحجر قد به أكون دهرا لا خير كم نعلي بالكتاب ذي الخبر كثر المكادم يزيد بالعبر نقى فؤادي ولساني من دعر كن برقي كل مفلق شعر نقى فؤادي ولساني من دعر أمي رقي كل مفلق شعر فودي لي خير مشتر أجر أطلقني ولا ألاقي من حجر ثمانية بقي ما صفى وسر والزحزح العدا لغيري وبسر يقود لي أزمانا لك خير السمر كمهتين لمن نهى ومن أمر هداني الهادي وأرضى من نصر ومن أعانه كما ليختصر إلي قاد كرما النخل أبر من بسحاب المنتقى العدا أبر كلا سواي ما لكل ذي ضجر وكل من فاده مثل الحجر فيستخير الرحمن كل من أمر وكل وزارة هدى خمر كلا سواي ما لكل ذي أشر وكل مخلوق بسوء أو بالشر نفع لغير الله كل من يضر يدب عند أهل بدو وحضر هو اليسرى والأرض فطر وليقود ما بالي خطر إلى سواي من قلاني الضرر ولا يفارق قروحا كدبر للنحره الذي أذى الذي خطر كاف كفاني قبل قصد النتر أشكره وأرض قلبي مخر تلك يجود بالبرايا بفخر كربني ويسر لي العصر وبيت قلبي نقيا قد حسر ليقال من كليتي كف الدثر ما حي ضري ما بقى له أثر هدية باقي لي بالصور هذاك ما أحسن فضلنا الصور أن قد عيوب صغري مع الكبر كان به كلية الهادي جبر دعا لي قاد من كل نبر رفعا كما زجر العداية قد نبر إلى شكوري بمخجل الدرر كما محا قصد الجهات غرر آيات ربي كفتني الشرر وإعلانت كل صعب كيرر من علي من كفاني الزمر ليس بالله عدن لي طمر ويأت كل إلى من افتقر توسعه وعطاب للمقل المحا بالنصر قاهر كثر سلاح من كان يباهي فانكسر لا شكري وأمات النكر فجسن وموته زاد الفكر فسوى سوى النكال وفتر بعد اجتهاده وعاقه الفتر هو له انتقام ربي وفر فبعد البحث وقانته النفر إلى ربي وجهت ما به اشتهر كوني خديمه وذلك ظهر الذي وجدت ما به اشتهر كوني خديمه وذلك الظهر كثير من به انتصرت فالنصر فلا شفيع قد كفاني من حصر للمنتقى وجهت في بحر وبر صلى عليه الله الزائد عبر كرمني نور منير قد بهر كما به الله عداية لي قهر النبي المراتب المطر صلاة من نفى عدوي وقبر قلت وما عماك مثل ذي بصر ولا ألاقي ضر حظ أو خسر بضلي جثاء باق لي لخر مختار لي وليس قولي بفخر إلي قال الله في بحر نبر لسه وأجر عبده المبر نجم البقاء باق قد زجر كل عدو لسواي فانزجر كلا شكري وبدادي ما صمر وقلبي خدمة الماحي شمر لك تربيك وعدوي الصهر وكل ما عذاب باق صهر يقول ربي لي كل صبر أن كل ما يضني خير خبر نيتوني الغوامد فسر وكل ما نكشفه الله انحسر إليه بالمختار أنهيت السفر صلى عليه وهدى بي النفر تستطيع مغرب ليخلد الفجر آلي كقفاني من فجر أسيه من كرمه ليبتدر على شفع قد كفاني من غدر
قلت لربي شكورا قد صدر من فذيبا خيار يبتذر ويتود وحيدي لواحد قهر من العدا من اختفى ومن ظهر الحمد لله به منه القدر وصلواته على ماح القدر من حني إلى دخول الجنة خير الصفاء ورضا ومنا كتبتي لفر عداي أجمعين ولسوى نحيت الزحزح اللعيم قبل اليوم وبعد اليوم دعن إلى شقاوة أو لوم لا من حكاف ولا منافق نحن وأما جهة الموافق أدب ربي سوى قلب الحسن ورفع الشكور مني بتمتسن إذا ربي أجزى المشفع قد إليك مغيا عن مدفعي الضحي ذوالب ارتداد وقت المجاهدة بالمداد كتابتي عند ذوي الكفور تفد غيري كل ذي نفور ترسيه عن الشقاء والتنصر فمن الحفي الواهب التبصر أدبى ربي كل من قلاني بقدره وذكره أعلاني بارك البديع في إخدامي قال ورى المثبت الأقدام يسلك من ليس له منازع إلى سواي كل من ينازع ولي المميت منه الأعظمان ولي سواي ذع من تعظمان حجبني المانع عمن ظلمان علمني العليم ما لم أعلمان ويسر الله به كليتي عقدي وقولي عملي والنيتي ويتوج له به كليتي عقدي وقولي عملي ونيتي أبات العداو طرغا للسواي وقاضي العظم ربي في هواي أبقى للباقي وضع للسوام نحن يا ربي العدا معا سوان فمن حني مكن ولا غرور ولا شقاوة ولا غرور أتوجه لنحوي السرمدان ولأجر قدرا أو كمدا هذا إبليس ومن والاه دعاه إلى سواي الله ملك العظم دون غيري من قادني له بأذن خير أجابني الله الكريم الأكرم ويسمح جهة العرمر يذل القهار قلب من أبى طاعة من خلق أما وأبى لقد ربي على كون الحياة طيبة إلى الجنان بالمياه ألا ربي تعالى متعبين ولا أولاق مرزات التعب لا تربي غلط لي جنة إلى الجنان عن حساب جنة ولا اللعين والمكاره معان فإن نحن لسؤل جمعان يوجعني الكتاب والحلال لمن حني ذو غضب أو ذو ضلال ثبت كوني مؤمنا ومسلما ومحسنا جهة من لم يسلمان بر عن الباقي من الشقاء ولا ذلي بالرفع ذا ارتقاء بر عن الباقي من الشقاء وجادلي بالرفع ذا ارتقاء بيت من كفر ومن فسق ومن سكن وربي بفلاحي لضمن تثق قاد له كليتي أقدي وقولي عملي ونيتي وجه أشخاص عداي والضر كلا سواي من حماني عن الشرر عبت عند عداه مدة بفضله إلي مدت نفعني في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي فأيتجاب وهو الأكرم كن لإنقاذ رضا والكرم هداني الله هداية الكرام وكان لي وقاد لي خير مران إذا إلي أوصلت لضان من كفروا مالي فلاحا خلدان ماتوا المختار عند المشركين خمشق وأخجلتهم كهلكين مدري الله تعالى بالنبي من يراه أقرب وأجنبين إلي قال الله ما فاض من المنابل اشتكاء أو أنين أنحني أزمان خدمتي غفول إن به والعداء ذوي أفول كتابتي مشكورة عند الشكور وعنده جعلها أعلى شكور ترسي عن الكذب والخيانة بقى من لي كان بالصيانة أن كتابتي صالت دين من له البرايا والفعال والزمن بعلين بالمكاره
معا إلى سواد مرابي جمعا. ثم قد توسلت بخير الرسل يا خير مالك وخير مرسل، ثبتت من التسويف والتكسل، وطب علي وعيوبي غسل، قل سعادتي وكل جمل، قل الجنان لي أوصل أملي، أضيت عنك وعن المزمل، ودل به كل خير عمل، جل بخير ثمن وبدل، وفغنني عن المراء والجدل، إلي أصل مخجلا للعسر، هلك بلا أذى أو كسل، أي بكوني سرور الكمل، كان به لي أذى لم يمل، نبذ بخلمة نبيك الكريم، فذي لساني ليهبتون كريم، أذى بلا أذى لغير قبري، من رأى ما يسوءني والتقبل، سلم عيالي وتصف منزلي، ووطني وليصف نزلي، هم ليحمي ربي عن تزلزلي، أخذ تلاوتي خير منزل، غير خطي كل ذي تعقل، وظل غيري عداي واقل، ابن بخطي خير علم وكبر، كل حزن لأذاي مقبلي، لك انثلوت بكذا توسلي، لك انثلوت بكذا توكلي، علي طيب مشربي ثم أكلي، أي محادك بلا تأجلي، لك يا باقي محوت أجلي، لك تكوري بغير وجلي، إلى الجنان وبغير خجلي، ما تعني ما تعني يا خبير الزبلي، معي وجي وحرجي وعللي، أجلي العادات كالتنفل، ثم يبشر معي ضاك محفلي، فإليك ربي من تقولي، وتب علي يا منيل الخول، إلي قد ما شئت في التسهل، أي كل ما سهلت ربي يسهلك، لقد سكوني بالكتاب الأفضل، من غير قطا فكل فضل، يا علم الإجاد بالتنبل، قبل إصلاح الحال والمستقبل، أعطي لي وما لم أسأل، يا خير نافع وخير موئل، لقد تعيش شاكرا فالتزل، توجه بلاد نحني يزل، لا يتكلم فبشري أجل، لا نهاية ولا تأجل، ويذهب الود دون ملل، وادي بخطف الناس خير الملل، أستجب بداي خير مرسل، عالت سمات خير مرسل، لئن شكرتم لأزيدنكم، لرب كريم واسع خير معبود، تكون جزاء داريك بالبحر والبيد، إلهي حكيم نافع ذو تفضل، غير مغن جوده جود التأييد، إلهي حكيم نافع ذو تفضل، غير مغن جوده جود التأييد، نفعني الأعداء طرا والساقلين، مرامي بلا كد وضيق وتشديد، شكوري له بالقلب والجسم سرمدا، والإجاد بالتوفيق فضلا وتسديد، كفاني في الدارين كون الإله لي، ويصل وجود فيضه غير محدود، رجائي المغني رجائي محقق، ناشط عبدا وهو ربي وموجود، تعالى كريما مغنيا قادني له، ويصل وجود واسع غير معدود، ما حبي الوهاب حبي استولدي، ليختار في الدارين من كل مقصود، ليختار كوني عبده خادم النبي، ودعي كون الله لي وهو محسود، أكون عبدا خديما لعبده، والإرادة أعدائي به غير مكودي، هد الروض يا قهار والنصر خلدا، وجري الخيرات يا خير مصمودي، نساري كوني عبدكم خادما له، بقلبي وجسمي مع مدادي بالتسويدي، دعاني إلى ذك وشكر لكم به، ونقدت في منكم بلطف وتسويدي، نويت العزاء عني ولي قد فقت مطلبي، ولا بد من شكر بذك وتجويدي، نويت الدوام الشكر بالآية خادما، لغت لمن قدمته خير مولودي، كروبي وأسقالي وضيقي كشفته بلطف وإحكام بديع وتوليدي، أعطي لي قد سألني منذ أزمن عن القلب يا فتاح يا خير معبودي، لئن شكرتم لأزيدنكم،
لا شكري بلا كفران مصابني عن كل ذي خسران لله شكري بلا كفران مصابني عن كل ذي خسران آتوك فتني العارين مصابني عن ضرر النارين لو شكره شكور من شرم من كسه الدحاق إني مقترن شغلني الشكر عن الشكاية وسلحوا جهتي نكايا كرمني الكريم والمكرم ولن تحيل غيري العرم رم ربقيك العزيز الغالب فقد جهادي فعداي هاربون ترسي عن الغضب والضرار عند العزيز الجالب الحلالك مجدي لغير مغن أغنان يسير وليصف المغنان هذا نحن إبليس ولا معاد هذا ضغي وطاب ما تطاب لي معاد هذا نحن إبليس ولا معاد هذا ضغي وطاب لي معاد إذ يقاد ربي العلومان والطيبات منه والتعليمان أن تبيله مكاتب تدور وهي تنبيه الشموس والبدور ينقاد للعرس وللكرسي خطيب رفع الله للقدسي دماغ للشيطان ربي للسواي وقال الله يضاه في هواي نبينا صلى الله عليه الله مع السلام قاد لي علاه نبينا رسولنا محمد صلى الله وسلم عليه الصمد كتابتي له أحب من كثير من غنى مذ قاد للدر النسير قد لي الشكر بلا كفران ثم يصادني عن جانب الخسران وشدت بالله القدير السرمدا عبدا له كذا خدمة لأحمدا مصليا عليه بالتسليم في الآل والسحب ذوي العلوم أسألك اللهم كونك ليال في كل شيء بصفا كالكليال ذلك ليتم بعزيز يا قدير ألك يا من بالإجابة الجدير يا قراميك سيوف السحب وبمسلق يا خير لحب لك توجهت بجاه المصطفى فلا ينفليهب رب استفان كفر على عني بهم والجبليا ثوان بهم كما فككت كبريان على نبي صل بهم وسلم من بعد آله وكل مسلم لك تنصرا بهم يبشر لك تبصرا تصرفا بهم يبشر ويا حسن بهم إذ نعشر أبي استجبك ما استجبتان لا وهب لي ما لهم وهبتان وصدنا بيدهم والترضى أنا وهب لي بهم ما أرضان لا بهم كوني في الدارين أبا خجبا وقفن العارين لقد توجهت بجاههم معان فرمدا كل ذيك والدعوى يسمعان أبي بالقرآن ما لا يحصي عدو غير الكريم المحصي لكونك الكريم هب لي بكرم في كل ما تهب ليك يا ذا الكرم عنك رضيت راجيا كتبكرين عيد ما أدمرته فيك الكريم هدني نجاة و سوى رضاك صرمدا والتشفنين أسئ لي على أقران أصر واعصمني من الأضرار فني ذابت نيتر قلبي ونجني بعد العطاء من سلبي وما ذلك على الله بعزيز يتوزي لباق قادر القربان عبدا سكونا له بالذكر مقتربا محى النفاق مع الإشراك قبل بلا قد ولي كان والأغراض لي جلبان الحمد لله رب العالمين على كوني لو العبد والأعداء لي غلبا قيل عزتي فقيله بلدي وكنوا لي خبئي فالألم سلبان قيل ثمدا عبدا واخدما بلاه لي ما فاق المنى وهبان لو أتى على شكري برضا أبدا وزقني منه ما أنسى الذي ذهبا كفر أذى عن جنابي حافظا وحمان كل عن الضر والمرغوب لي جذبا علي من نبي بن حاويا سفري علي من نبي بن طاويا سفري قولي أن يقضي لي الصعب إن جذبا ويستفي في أبد المكر والكبر والإعجاب والكذبا
ما كفاني الظالم هذا بصير المتكلم ليا لكي وشكن به ما كان ليان نفذي دل على الوجود حق ضري وحما بالجود إن لي تأثيره لا يشرك في شاه قادر لا أشرك إن لي حدوث غيره سبب وثبت القدم قتلي لي كبل لا تحي ما لا يليق أبدا طول عمري إلهي أبدا ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله ذلك الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله كلام من أصل خير مرسل عليه صلى الله معتي عسل يصله عليهم الصلاة مع سلامه لهم الصراط وجب الصدق وأمانة مع تبليغهم لهم وكل جمعان إليهم الكذب والخيانة لا ينتهي كالكتم خذ بيانا كنف لي قد جاد بالفطانا لهم لغيرهم تهي صيانا كنفهم بما يكون أبدا عاد إنسان يعين العبدان ونصر الله والأملاك وقدر العاصم من هلاك لازم ضمك أنبيائهم ومكت على ضيائهم هات بالحق بنا من كفر ومن قلى ومن وشى ومن نفر إلا يقوس عند المزبدين يهيده المخزي من لم يعبد حرسك الله في الترابين فقبل عني قد محى اغترابين إلى يدي وكلك لي وجسدي قال كتاب من كفاني حسدي إلى ديوري ومكاني والوطن قد قال جنده منور العقل فهذا الكلام ومدادي والبدن وسلحوا لحياتي الددا والمعبر في قاهد كسر سلاح من كان يباهي فانكسر والعداء لسواي الصاغرين وكافرين فاسقين خاسرين نول قلبي مالكي وعقلي وذكرك الحكيم الصان وطني إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون كي قاد الله أجرا حسنا بلا نهاية وزاد الأحسنا إلي قاد الله أجرا حسنا بلا نهاية وزاد الأحسنا فيرسكه سكورا يرقى للعرس والكرسي نعم المرقى نفعني نفع الذي لا يخفى قلي شيء قائدا للأخفان إلى سوى عمري ساق الكدران قل يوجه لي المكدران نفع لغير عمري ما ساءان قل سوى يذب من أساءان حفظي بذكره وحفظان ذكره أبي زاد الحفظان نفع الغفول والنفى النسيان لغير قلبي قاد للعيانا نفى الغفول ونفى النسيان لغير قلبي قادر عيانا ليت سنين وحدي وحدا قل يا أنجس تعالى وعدا جلت له قصائد الشكور وإنه في أبد مشكورين جلت له قصائد الأذكارين وصان عمري عن الإنكارين قل وجه الكريم قادر الأمن وشرحوني أقدار الزمن نفع من محاه محوى قل يا عرضي قاد لي والنحوان العربية قالت لي جنا على العداء والجنة للجنة إن بياني يبين مختفى كن عقساتي المزايا المقتفى لسان منطقي يدي الحق وإنه كل بليغ رقان بعد قائدي مع الفروع لكن أفست بالبروع كتابتي تزحزح المدحورا لغير نحوي لي تقول حورا هذا كتابتي لغير المكران ولا وقاد لفؤادي الذكران ولهن جزاء رب العالمين وادو خير خلق أحمد الأمين كني قال الله في ترابي مسي ما قهيت في اغترابي شكر الله بالحروف وبالغروف مع المظروف نرسك الله بالتأليف بكشف المخفي كالمألوف أذكر بالقرآن رب الله
ولم يزل لغيره إلها. لا يختبي قبل عام مسس يفتل حديث عام أسس. لا يختبي بعد عام مسس يفتل خدمة عام أسس. قبل يكون عمري لذاتين خير المتعب من اللذات. ليس يبتأ يا مجيب السران وعن ولي وهبت السران. أعطي معصوما من الشقاء أباقي لي كنت بالبقاء إلي قتل الجنان الأعظمان لمن كفاني كل من تعظمان. إلي قتل الجنان الأعظمان يا من كفاني كل من تعظمان. قتل كونك الإله والصمد يا رافع السماء من غير عمل ذنب نفسه لي ما قصدان. وجدت يا من صان عمن رصدان واصلي ما لا يزال عجبا ويتبي هذا الجمال النجبان. لو تشكر شكرا لو أن أشكر شكرا حسنا لبقاء لي قادا أحسنا. جرجر.